Il faut toute une vie pour apprendre les leçons de la vie. C'est exact. السلام عليكم الحباب، تبارك الله عليكم، واش اخباركم؟ المهم الخوت، احنا في l'hôtel، ان شاء الله موجودين بالنسبة للغدوه ان شاء الله باش نشاركوا بهذا العدو الريفي باذن الله، championnat de France cross-country. المهم خوتي، خرجنا في الطياره، من بعد الطيارة دزنا l'hôtel، حطينا الحويجات ديالنا، مشينا ريكيبيرينا les dossards باش نكونوا غدوه مهنيين من الجهة ديالهم، ما نستريساوش بزاف. من بعد شفنا ال parcours شويه، المهم ال parcours صعيب بزاف، خاصو الركابي، خاصو l'attaque. المهم الحمد لله، نتمناو من الله غادي نعطيو ونديرو اللي علينا باذن الله. من بعد هادشي مشينا درنا واحد 30 دقيقة كنفيقوا بها ال muscles، من بعد تبعنا ليها واحد 6 ديال les droites تاع 100 متر comme ça باش نطلقوا ال muscles ديالنا. غدوه ان شاء الله باذن الله، الا بغى الله، نتمناو من الله نجرو مزيان، هذا هو المهم. والمهم هي المشاركة كما كنقول لكم، ونتمتعوا ونبريزنتيو ال club ديالنا اللي هو كازا افينيون. المهم خوتي، دعيو معنا، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم. المهم راني بايت بالحوايج ديالي باش غدا نرتاح مع راساتي، ما نبقاش عاد نبدل ولا كذا. هادو هما اللي غادي نسخن بهم غدوه، هادو هما اللي غادي نجري بهم، ما كنضحك معكم. المهم الخوت الحباب، المهم ها هو dossard وجدناه، هذا هو، حنا ركبناه déjà، mon club voilà كازا افينيون، الفرع ديال كاين ثلاثة les clubs اللي سمينهم غاما. voilà خوك راهم دايريني étranger، ملصقينها لي في الدار ديالي، ها هي باش تقرا لكم ولا تقرا مقلوبه. المهم الحباب، هذا هو الحاضر. المهم خوتي، غنوريكم شوية هذه les pointes اللي بزاف ما كيعرفهاش. المهم ها هي المسامر ديالها ديال 12، لان غدا parcours غارق شويه، درنا 12. voilà غادي نجري بهوكا ان شاء الله. ها هي خوتي، voilà voilà voilà، ان شاء الله غدوه باذن الله. السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم، والسلام عليكم و bonne nuit.